السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي قناه فجر. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الوصفه زوينه بزاف رائعه. هنا كيف ما كتشوفوا البنات، هاد الليمونه غادي نعالجوا بها الكحه، وغادي نعالجوا بها داك السعال اللي كيكون عندنا، وداك الحلق ديالنا اللي كيكون ناشف وكيحرقنا بزاف وكيضرنا. هنايا هاد الليمونه اللي عندي غادي نعطيكم واحد الوصفه رائعه ومجربه، وغادي ديروها وديروها لوليداتكم. هنايا كيف ما كتشوفوا كناخذ ليمونه كنفرقها على جوج بحال هاد الشكل، والليمونه اللي كيكون عندي فيها الماء، ضروري يكون فيها الماء. هنايا غادي نسخنها فوق البوطه. هذيك الليمونه اللي كتشوفوا غادي ندير كل طرف فواحد الشبيكه وغادي نسخنها فوق البوطه. غنقص عليها البوطه البنات ونخليها حتى تسخن مزيان، وحتى تشوفوا الجلده ديالها ولات بدات كتكحل بحال هكا، وانا كندور فيها باش ما كتحرقش على هذا الشكل. راه قد ما كتسخن قد ما كتبدا كتخرج داك الماء اللي فيها، سبحان الله العظيم، على هذا الشكل بحال هكا. كنبدا كنسخن كل طرف كنسخنه بوحدو، وكنعاود كندير الطرف الاخر حتى كيسخن مزيان، وكنمشي كنعصر هذاك الطرف اللي حيت كنعصرو باقي سخون. هانتوما كما كتشوفوا كي كطرخا ديك الجلده كنعصرو في العصاره واخا باقي سخون حتى كنعصر كلشي كيخرج داك الماء اللي فيها. وانا كنراقب الليمونه الاخرى اللي دايراها فوق النار. انتما كتشوفوا تبارك الله، هذه غير نص ليمونه وخرجت ليا كاع داك الماء اللي فيها. انا اعتمدت هكا البنات نديرها في الشوايه باش ما في هاد الشبكه باش ما تحرقكمش. حاولوا بحال هكا ديروا ليها الشبكه ولا الشوايه اللي كتكون عندكم، حطوا عليها داك الطرف ديال الليمون، ومن بعد بداو بحال هكا تسخنوه حتى كتولي ديك القشره عنده كتبدل، ومن بعد حيدوه من فوق البوطه. هانتوما كتشوفوا على هاد الشكل كنحرك غير بشويه ديك الشبكه، والبوطه كتكون على عافيه مهيله حتى ديك الجلده كتبدا كترخى معانا. هنايا الليمونه ديالي راه الطرف الاخر وجد، هانتوما كتشوفوا. بغيت نهزها باش نوريكم ديك الجلده كيفاش كتولي كحله من التحت، ساعه سخونه بزاف على هاد الشكل البنات. هنايا كتعرفوا صافي وجدات الليمونه. انا هنايا غادي نعصرها حتى هي نعصرها مزيان في العصاره. بنفس الطريقه كي عصرنا الاخرى غادي نعصروا حتى هذه كما قلت لكم راه باقا سخونه. كما كتشوفوا البنات، هذاك العصير اللي خرجنا من الليمونات غادي نزيدهم واحد معلقه كبيره ديال العسل، اما العسل الحر اما العسل ديال الليمون. المهم يكون عسل جوده، يكون عسل زوين. انا هنايا كتشوفوني درت 2 معالق حيت المعلقه اللي عندي صغيره. ديروا معلقه واحده كبيره. هنايا كنحرك مزيان، راه هذاك الليمون دافي البنات، كنحرك مزيان داك العسل هو والليمون على هذا الشكل. هاد الوصفه راه زوينه بزاف. الناس اللي عندهم الحلق ديالهم كيكون مريض او حار وهما ما فيهمش الحلاقم، ولكن الحلق ديالك
كيعطي بالمروره بحال مجروح، بحال المهم ناشف. كتعرفوا هاد الجو، هاد الفيروس اللي كيدور، وحتى الكحه، وحتى داك السعال اللي كيكون فيكم. هنايا عطوا راسكم معلقه وليداتكم. شربوا هاد الدواء، راه رائع. هاد الليمون مع العسل راه رائع بزاف، راه وصفه مجربه، فيها جوج حوايج احسن من دوك السيرويات اللي كتاخدوا بزاف في لا فارماسي وكينقصوا لكم غير المناعه. راه كتعرفوا المنافع اللي كاينه في الليمون بلا ما نهضر لكم عليها ونطول الفيديو. راه اي واحد كيعرف المنافع اللي كاينه في الليمون، وكتعرفوا المنافع اللي كاينه في العسل بلا تا هي ما نهضر لكم عليها، راه اي واحد كيعرفها. هنايا كنخلطوا العسل مع الليمون، راه وصفه مجربه. شاركت معكم الوصفه اللي كندير لوليداتي، كندير ليا انا. هنايا الزوج ديالي عنده الحلق ديالو ناشف، اللي درت ليه هاد الوصفه الحمد لله لقى عليها التحسن. كتعرفوا الليمون والعسل شي حاجه اللي هي مزيانه. كنغطوه هنا القرعه ديالنا وكنحتفظوا بها، كنعطوها لوليداتنا او كنشربوها حنا. وفاش كتسالي كنعاودوا نفس الطريقه، نديروا الوصفه بنفس الطريقه اللي عطيتكم. ما تنسونيش من لي لايك ديالكم ومن تفعيل الجرس. شجعونا بالتعاليق ديالكم الزوينه، وما تنسوناش من لي لايك. وكنقول لكم الله يشافيكم والله يشافي كل مريض يا رب العالمين، الله يشافيه. هنايا كنقول لكم نهايه الفيديو، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله، وبالصحه والراحه.